أشهد أن لا إله إلا الله. مش شيل عايز. التليفون. مش عايز، مش عايز. لا لا. معلش. والله العظيم مشوار. لا لا، مش عايز يا أحمد، مش عايز، معلش. دلوقتي يا جماعة أنا في سوريا وهيركبوني بتاعة توديني من الجبل ده للجبل الثاني، تمام؟ البنات ما شاء الله عليهم رايحين جايين وأنا مرعوب، تمام؟ احنا فين دلوقتي يا باشا؟ نحن في زيبلان الأطلال، طرطوس، محافظة طرطوس، القدموس، قرية سماحيقة. عرفت يا باشا. هيركبني، ركب لي واحدة كمان. ولا يهمك معلم. واحدة كمان، دي واحدة بقى. أحلى تجربة بحياتك يا أبو رائد. دي السياحة في سوريا يا جماعة. مسلمك. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا معلم. حبيبي يا باشا، مفيش واحدة كمان زي دي؟ معلم هي فرنسية، هي بتشيل طن و200 كيلو. يا عم هتيجي علينا وتتقطع. لا، طن و200 كيلو. جيب لي كمان واحدة، ركب لي اثنين. أمان 100%. ركب لي كمان واحدة احتياط بس، ركب لي كمان واحدة. معلم. ينفع ولا ما ينفعش؟ تعال معي السنة فوق. ايدك امان 100%. يلا لو قدامي. تكون امان 100% ما بنبعت، نحن ما بنبعت. يلا مراد. تفضل معلم. طب ركب لي اثنين هنا. هلا نقطة الانطلاق لفوق بس. لا انا عاوز اطلع. هلا نقطة الانطلاق فوق رح تطلع ما شوي ينفعش لفوق. انطلق من هنا؟ لا هون نرجع، رح ترجع لعندي هلا. روح على الجبل لهديك جهة وترجع لعندي. ماشي يلا يا باشا، تمام ماشي يلا. انا دلوقتي طالع يا جماعة فوق، هيزقوني من فوق ويرجعوني من تحت. يلا. تفضل. دي سوريا يا جماعة، شوفوا الجبال ما شاء الله. دلوقتي انا المفروض يعني السحاب تحت، انا فوق السحاب، تمام؟ يلا يا جماعة شوفوا، شوفوا المناظر الجميلة ازاي. الجبال ديت صور المناظر يا معلم. كنت بشوفها بس في الافلام الاجنبية يا جماعة، جيت هنا شفتها في سوريا. تفضل. باشا على ضمانتك. على ضمانتك. ماشي يلا. اوف. ازيك يا باشا؟ عامل ايه حبيبي؟ اهلا وسهلا. منور يا غالي. ازيك يا باشا؟ انتم منورين. الله يخليك. اهلا وسهلا. يلا مصر. مصر يا يا باشا. اهلا بمصر. حبيبي. اهلا وميت سهلا. حبيبي. شرفتنا بسوريا. مصر لا يطلع بهي. جاي من مصر. والله 100 اهلا وسهلا. هلا رح لا لا انا خايف. عادي، اول شيء بدك تخاف، بس تقعد بالبدلة استنى. رح تشعر بالامان. هلا بدك تخاف. طلع وراك. لا خلينا نمشي على الجسم اللي تحت. ليه؟ اصعبها دي. جرب تقعد بالبدله يعني. هلا رح تخاف. بس تقعد بالبدله انت رح تشعر بالامان، هاي بتقيم اطنانها يعني. خلي نفسك يلا. لحظة، هو الخوف شيء والامان شيء. اذا بدنا نحكي عن الخوف، طب بتقول واحدة هي بتخوف. ماشي. اذا بدنا نحكي عن الامان، لا لا انا مش هحكي، خلينا في جربها عم. لا انا خايف. جرب اقعد بالبدله تحس بالامان. لا تخاف يلا. مش عايز راي يعني. وراك، راي وراك. مش عايز، انا مش راي عايز. وراك. يا عم مش عايز. يلا روح وراه، والله العظيم راي وراك. مصر ام الدنيا، اطلعي. ما ام الدنيا، بس انا مش عايز صور المكان عامل ازاي. لك يلا يا مراد اطلع. يلا يا مراد والله العظيم. جرب عصام، جرب عليه. بس قعد بالبدله، اذا ما بدك نحن بنرجعك، بس اقعد لتحس بالامان انت. اقعد اقعد. اقعد عمي. بس لو لو ما بال harness مرة نبعتك وما تحس انت بالامان. شباب لو سمحتوا جيبوا لنا بكرات يا حمد. يلا يا مراد قول يا رب. خلينا نصور المكان ونصور اي حد. هصور، ماشي محمد. هصور الشاب ده وهو رايح وجاي. صعوبة او خوف، ما طمنت، بنرجع بننزلك، احنا ما بنبعتك. حد راح يبعتك مشواري. طب بالك زقتوني بقى. لا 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 ما بنقدر هذا. خلاص ماشي، يعني لو قلت لك مش عاوز مش هتوديني. أكيد، أكيد. خلاص ماشي. قول يا رب. جرب بس تحس بالامان لما تقعد بالبدله. طيب. تفضل. هي مراد. وقف على المنصة. سوريا. مراد، اسمك مراد؟ انت عندك منصة. شو اسمها؟ لما المصري يحكي سوري يا باشا. لما المصري يحكي سوري. عيدها بعد اذنك. لما المصري يحكي سوري. لما المصري يحكي سوري. ايه اهلا. ولما السوري يحكي مصري. ايوه ايوه. انت مقفولة كويس؟ إيه. استنى استنى. اقعد هون، انا رح اجرب لك اياها هون، ما انا ابعتك، جربها هون. لا لا ما غيب. اقعد، شيل رجليك على الارض، فلوت ايديك. لا لا استنى. لحظة لحظة. استنى التليفون بس. شيله بلا التليفون. طب بقول لك حطه ايه؟ بايدك بس. استنى، لا مش شيل عايز. التليفون. مش عايز، مش عايز. لا لا استنى. معلش. والله العظيم مشوار. لا لا مش عايز يا احمد. مشوار والله من حلو. مش عايز، معلش. خايف يا عم انا. بدك لا، تخاف، انا عم اقول لك بدك تخاف. انت بتخاف اول ما بدك تمشي خطوتين بس. لا، نزلني نزلني. لحظة جربها هون. معلش نزلني. شيل الموبايل، شيل الموبايل يا باشا مش عايز، خلاص نزلني. وقف على المنصة، ما فيني اشيلك انا هون. لا ازاي بقى انت قلت مش ايه لو انا صراحة، انا حكيت صراحة، انا هون ما فيني اشيلك. لا فيها راح تقفل هي. معلش يا باشا مش اسمع مني، شيل الموبايل وجربها مرة ثانية. ها؟ يلا يا مراد. راح تحس حالك ليك. على مسؤوليتي. ليك دقيقة مراد، دقيقة راح تحس حالك بالجنة فيها. في خوف هالنقطة هاي لك. والله راح تحس حالك بالجنة. خلص خطط. عندي هالدقيقة راح تحس حالك فيها بالجنة، بتجنن. خلاص معلش مش قادر. يلا يا مراد. مش قادر يا يا عم. رب رجعت لهون. جاي من مصر. تروح معي عليه مقابله. لا خلاص مش مهم، معلش هجرب حاجة ثانية، هجرب حاجة ثانية. مشوار من العمر ولا ترتب. انت راح تجيب لك يا رب كل حاجة. تعرف انت، لحظة لحظة، نحاكيك علم، انت مثقف. هذه كفالتها طونين ونص، وهذه كفالتها طونين ونص، هذه كفالتها طونين ونص. بنات بنات يعني ايه بنات، انت عم يطلعوا اطفال وختايره كمان. يعني انت راح تخاف اول ما تمشي اول خطوة، وراح تجيب مشاهدات بلاوي. خليك خليك وما تخاف. شيل موبايلك من جيبك، شيل موبايلك. صلي على النبي. معلش اطلع شوي. حط موبايلك مع الشاب هون. هلا هي امنه مو معقول انه نبعتك وما الدنيا يلا. الشعب المصري ما بيخاف، يلا ما بيخاف. طب استنى، دي مربوطة كويس؟ مربوطة كويس كويس يا مراد. هذه ناطرك ليصورك هنيك، ناطرك ليصورك هنيك. يلا يا استاذ مازن، هاي جاي الاستاذ مراد. شو اسمه؟ المصري بيحكي سوري. يلا يا مراد، تحياتنا لك، تحياتنا لكل متابعينك. تاكد بس انها مربوطة كويس ودي لكل متابعينك على صفحة لما المصري يحكي سوري. تحيا سوريا. تحياتنا لك يا استاذ مراد، تحياتنا لكل مصر واهالي مصر ونسور مصر والطيران الرايح على اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله. ما شاء الله عليك حبيبي يا باشا. الحمد لله على السلامة. اهلا وسهلا، شرفت. جميل. حبيبي يا باشا. حبيبي والله. ابو عمار. ماشي. ايه يا باشا، انا جربتها يا جماعة، كنت في الاول خايف، والحتت اللي انا كنت خايف ده منتجها عشان ابان شجاع وارجع انزل الحتت من اول ما زقوني. بس هي حلوة وجميلة وهجربها مرة ثانية ان شاء الله. المكان ده اسمه ايه؟ تعال يا باشا. المكان فين بالظبط؟ مكان طرطوس قدموس سميحيقة، قرية اسمها سميحيقة. على راسي يا باشا. قدموس محافظة طرطوس. كلمة للشعب المصري. احلى شعب الشعب المصري يا اخي. يلا على راسي يا باشا. على راسي يا شرفت فيك يا غالي. عادي سهل اعمل كده واسهل من كده.